السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. البارح بقدر ما بقى فينا الحال على الوداد، بقى فينا الحال على الفريق اللي ولفناه سنين هادي واللي هو هز drapeau المغرب في افريقيا، الفريق الوداد اللي بدا العام بالمشاكل في التسيير، في النتائج، اللعب اللي ما كان راضي عليه حتى شي واحد، لا ودادي ولا مغربي، حيت الوداد فريق المغاربة كلهم، واي فريق صراحة كيمثل المغاربة في شي منافسه كنشجعوه وكنتفاعلوا معاه. لكن الوداد سنين هادي وهو هاز drapeau المغرب، بقى فينا الحال بزاف على هاد الجماهير الوداديه اللي ما غاديش نشوفوها هاد العام في دوري ابطال افريقيا. جماهير الوداد البارح اللي عطات درس كبير في التشجيع كيف ديما وكيف ولفناها، الجماهير اللي ولفات تعطينا صور وتيفوات واعرين كاع المسابقات اللي مشاركة فيهم الوداد، حتى في البطولة الوطنية. جماهير الوداد عطات ميساجات واعرين كيف ولفاتنا في تيفوات اللي طلعوا البارح، واحد منهم التعاطف مع فلسطين وغزة، والاخر مع عوده الالتراس. شفنا حتى الفريق الوداد بدا كيرجع شوية، بدا اللعب كيتقاد شوية، بان شوية ديال الضوء، واخا خاص بزاف د الخدمة، ولكن الوداد كيبقى وداد، وداد الالقاب، البطولات، ماشي ديال الوداد اللي شفنا البارح، ماشي دابا حيت الوداد تقصى وغنهضروا عليهم خايب، لا، ولكن الوداد كيبقى وداد ديال الالقاب، كيبقى وداد اللي ديما كنتسناو منه المنافسة على الالقاب، ديما كنتسناو نشوفوه في ادوار طلائعيه في كاع المسابقات اللي كيشارك فيهم. كنتمناو العودة ديال الوداد بسرعة، كنتمناو يرجع الفريق الوداد للتوهج ديالو، واللي غادي نتسناو العودة ديالو ان شاء الله. هذيك بواد حصان، الوداد كيبقى وداد، رغم التعثر، رغم المشاكل، رغم كل شيء، ولكن ديما كنتسناو الوداد. واللي بغيت نهضر عليه اكثر في هذا الفيديو هو الجمهور ديال الوداد اللي بين باللي ماشي جمهور نتائج. جمهور الوينرز حجوا بكثرة الملعب مراكش، بينوا باللي هما غيبقاو كيساندوا الفريق ديالهم، غيبقاو مع الفريق في السراء والضراء. جمهور الوداد كيكون الماتش في شكل وفي المدرجات كيعطيونا شكل اخر، عالم اخر، ما كتكرهش تبقى غير كتشوف ال terrain، بقى غير متبع الجماهير الوداديه اشنو كتعطي وكيفاش كتشجع. وجمهور الوداد كيبقى جمهور عالمي، ماشي غير في ال terrain، ولكن حتى في المبادرات اللي كيداروا، حتى في بزاف د الحوايج، لا تنظيميا لا برا ال terrain لا في داخل ال terrain، كيعطي لوحات اللي ديما كنشوفوهم كقدوه. وكنتمناو بزاف د الجماهير يتعلموا، وحنا يلاه اسبوع هذا شفنا شغب في مباراة ديال الرجاء البيضاوي، كنتمناو بحال هادو اللي داروا الشغب يتعلموا من هاد الجماهير اللي كيعطيو بحال هاد الصورة هادي وكيشرفوا الكره الوطنية. وكنتمناو ياخذوهم الجماهير الاخرين كصوره وينافسوا حتى هما ويتحدوا ويجتهدوا باش يعطيو كل جمهور يعطي احسن ما عنده، باش نشوفوا لوحات اللي زوينة بزاف. وفي كما كنقولوا في الاخير البطولة وفي اخر كل سنة نشوفوا جماهير اللي كتوج كاحسن جمهور، كاحسن روح رياضية، كاجمل لوحات فنية، كاجمل تيفو، وبزاف د الحوايج اخرين.